عبد الله شامي من محمد زكي بن شهاب، أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. يا عبد الله شامي بن محمد زكي بن شهاب، زوجتك مهتوبتك فاطمة سلسبيلة بنت إدروس بن شهاب، الآذن لي موكلي في تزويجها منك ولي أبوها بمهر 500,000 روبية نقدا. قبلت تزويجها ونكاحها بالمهر المذكور.